الخال هنا الله وفقه واشترى له معمل مال الالمنيوم. من جايني من عبتك الله وفقني. انا الصراحة هنا ما مقتنع بالخال، اذا عندك شيء حلو والله قدمنا. اذا ما مقتنع تعال اشوفك، ما طول يمي حمودي كذا جديد عندي. شغلنا درجه اولى، تركي ثقيل. خال، شنو هذا الابداع؟ اذا اخذه لامي صدق راح ادخل الجنة. وين ما تروحون انا وراكم. اهلا وسهلا بكم معمل قيدون. تعالوا نعرفكم على معمل قيدوم للالمنيوم. متوفرة عندنا جميع الالوان، تركي ثقيل، درجه اولى، بليت ملم، بيبان مغلفه ضد الكسر. الالوان متوفرة جميعها، انتم اختاروا اللون واحنا نجهز. جهز المطبخ يم الخال. وموجود يا محمود جميع انواع المحجر، هنا المحجر الدائري وهنا المحجر الجام. هاي البيوت جاي يشوفون هنا، شوفوا لي المطبخ شلون مجهزة حمودي، وشوفوا لي شلون مجهز هذا الدرج، وشوفوا لي هنا الروعة والتصميم بالباب الضبابي. حطوني رايكم وقيموا لي إياه من 10. اتصلوا على الرقم وبالخدمه. معمل قيدوم للالمنيوم. واليوم كنا هنا بالقطاع بشارع المدارس ومجاور بناية نفرتيتي، تجون هنا راح تلقون معمل الالمنيوم قيدوم.